بسم الله الرحمن الرحيم. انا عمرو السيد محمود، طالب بدبلوم فني معهد فن صناعي المطريه، جايب 92.1. مشكلتنا النهارده ان لينا نسبه 10%. ده قرار مش احنا اللي بنقوله، ده قرار بقاله فتره كبيره جدا. ده قرار وزاري، مش احنا اللي قايلين عنه، هم اللي قايلين عنه. احنا المفروض لينا نسبه 10% دي من جميع الكليات الحكوميه، حلوان، عين شمس، المطريه، كله نسبه 10%. النسبه دي ما خدناهاش، مش عارف كل ده لمصلحة مين، راح لمصلحة الخاص. لما يقلل نسبة 10% ل4% يبقى 6%. ال6% هتروح فين؟ هتروح خاص، هندسة، علوم إدارية، الكلام ده كله. طلعنا كذا مرة الأستاذ سيد عطا والوزير، مفيش أي استجابة. ولما طلبنا نشوف النسبة بتاعتنا طلعوا لنا ورق، مفيش طبعا ورق في الحكومة يعترف إذا ما كانش عليه أي ختم. ده كله عارف الموضوع، ورانا ورق أي طفل تالتة ابتدائي يقدر يعمل الكلام ده على الإكسل. طب انا دلوقتي انا جايب 92، انا معيش عقد خاص، اقل خاص ب 10,000. طب يعني كل ده مصلحه خاصه، طب احنا ذنبنا ايه؟ وعايز يعمل بيزنس مع خاص، احنا ذنبنا ايه؟ طلبه ذنبها ايه؟ عايزين نسبه ال 10% تتطبق، مش عايزين اكتر كده، ولا عايزين ندخل هندسه ولا تربيه، عايزين بس النسبه بتاعتنا تتطبق. يا وزاره الصحافه فين؟ طالب مظلوم اهو.